مرحبا اخواتي، بشكركم كثير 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 كثير، ولا تخافوا من هاي، هي بدي اضرب فيها اعداء النجاح والزنادقه. المهم اخواتي، انا حبيت لكم انه ما شاء الله بهالمسابقات اللي عم تساووها عم تقدموا كثير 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 لنجاح اولاد سوريا. ان شاء الله رح نرفع اسم سوريا كثير بالعالي لفوق، وبتمنى من كل شخص يدعم بعض، نساعد بعض بالمسابقات، واهم شيء الاشتراكات عند غيرنا. الاشتراكات ركزوا عليها اخواتي، دخيل رب اللي خلقكم. مشان هالشيء هيك انا حبيت افتح برنامج لو خيروك. بتمنى من الكل هلا ينزل يكتب لي لو خيروك، وانا راح اختار ان شاء الله اول اللي بيجيب اول خمس تعليقات. انا بدي منكم شغله، الكل هلا راح يطلع هذا الهاشتاج، بدي اياه بكل اليوتيوب، شباب وصبايا. بعرفكم جيش جبلاوي كفو، وجيش جبلاوي راح يوصل.